بسم الله والحمد لله ولا حول ولا قوة إلا بالله. إخواني المتابعين المشتركين، سلام الله عليكم. كما وعدتكم إخواني، اليوم إن شاء الله سنقدم لكم الدرس الشامل لطريقة الفحص عن بالأسياخ، وذلك لأنه هناك كثير من الإخوان لم يستوعبوا بشكل جيد كل الطرق التي سبق وقدمناها، واليوم إن شاء الله سنقدم لكم كل شيء من الألف إلى الياء. فقط ركزوا معنا إخواني وتابعونا إلى آخر الدرس. أول شيء إخواني نحتاجه دائما، يجب أن تكون لدينا سيخين هكذا من نحاس أصفر صنع ألماني وتكون منقوشة فيه. هنا لاحظوا إخواني، هنا توجد نقش ماد أن جرماني أو صنع ألماني. هذه هي الأسياخ التي تكون فعالة للفحص بها على الميدان. إن لم تجد مثل هذه الأسياخ ومن صنع ألماني فلا تتعب نفسك. وبعد أن بعد أن نكون قد حصلنا على الأسياخ من صنع ألماني، نقوم باستخراج القياس. وكيفية استخراج القياس إخواني ركزوا معي، لأن طريقتي تعتمد على عدة مراحل. المرحلة الأولى كما قلت لكم هي أن تكون لدينا أسياخ من صنع ألماني، وثاني مرحلة أن نستخرج القياس الخاص بنا. وكيفية استخراج القياس لاحظوا معي إخواني، نقوم بوضع مجموعة من المعادن. هنا كما ترون، هنا معدن نحاس، هنا عملة ذهبية، هنا عملة نحاسية، هذه عملة برونز، هذا حجر كوارتز، هذا قطعة فخار، وهكذا. هذا هنا حديد وخشب، يعني مجموعة من هذه قطعة نحاس، يعني مجموعة من المعادن أو كتلة معادن نضعها. مثلا هذا بلاستيك يمكن أن نضيفها، يعني مجموعة من المعادن ومن المواد التي يمكن أن نفحص عليها والتي يمكن أن نجدها في أي فحص نقوم به. نضعها ككتلة معادن، ونأخذ سيخين هكذا بطول 60 سنتي في الطول و20 سنتي في المقبض، وبعدها نقوم بالفحص على هذه الكتلة المعادن أو عن أي فراغ حتى ولو كان معروف. هكذا لاحظوا إخواني، نرفع الأسياخ هكذا إلى الصدر وننتظر لحظة. لاحظوا إخواني في رؤوس الأسياخ الآن الأسياخ قد أكست وعملت عملية إكس فوق هذه المواد. إذن هذا هو القياس الخاص بي، يعني لأني أنا قد سبق وقمت بقص هذه الأسياخ، وعندي في الطول 49 وعندي في المقبض 14.5. هذا هو القياس الخاص بي. ولكن أنت كي تستخرج القياس الخاص بك تأخذ كما قلت لك أخي ركز، تأخذ سيخين بطول 60 سنتي والمقبض 20 سنتي، وتضع كتلة معادن أو فراغ تريد التدريب عليه، وتقوم بالفحص عليه بهذه الطريقة. تبتعد حتى ولو 3 أمتار، وعندما توجهك الأسياخ إلى تلك المواد تقوم بالذهاب إليها، وعندما تصل فوقها إذا أكست معك الأسياخ هكذا فذلك هو القياس الخاص بك. وإذا لم تؤكس معك الأسياخ ولا تنفرج، مثلا إذا تدربت على فراغ، فإنك تقوم بقص سنتي واحد من الطول ونصف سنتي من المقبض، وهكذا تعيد يعني عملية الفحص فوق تلك المواد أو على ذلك الفراغ. إذا اشتغلت معك الأسياخ فذلك هو القياس الخاص بك أنت. وإذا لم تشتغل فإنك تعود مرة أخرى وتقوم بقص سنتي واحد آخر من الطول ونصف سنتي آخر من المقبض، وهكذا. ونعيد مرة أخرى عملية يعني الفحص بالأسياخ حتى تجد يعني القياس الخاص بك. لأن القياس إخواني هو يعد يعني من أحدى النقاط المهمة. إذا لم تجد يعني القياس الخاص بك فإن الأسياخ لن تشتغل معك ولا تتعب نفسك. لأننا كما تعلمون إخواني نحن نختلف، سواء في الطول، سواء في الحجم، سواء يعني في نوع فصيلة الدم، فلكل واحد منا فصيلة دم خاصة به. لهذا حتى القياس، حتى الفحص
الأسياخ فإنه يختلف. لهذا يجب عليك، ومن النقاط المهمة جدا، وهذا هو السر الذي يخفيه عنكم أغلب الباحثين في هذا الميدان، هو أن يكون لديك قياسك الخاص بالمعدن أو الفراغ، يعني القياس الخاص بك بالنسبة للأسياق. إذا الآن انتهينا من النقطة الأولى، وعندما يا إخواني نقوم باستخراج يعني القياس الخاص بنا ونتأكد وتكون لدينا أسياخنا الخاصة بنا وتدربنا عليها سواء على كتلة معادن أو على فراغ واشتغلت معنا، إذا من الآن سنخرج إلى الميدان. وعندما نكون مثلا خرجنا إلى الميدان وصادفنا وجود إشارة ما على صخرة، فإنه لا يجب أن نركز على تلك الإشارة، بل فقط نأخذ أسياخنا هكذا ونرفعها إلى الصدر، لأنه لو ركزنا في تلك الإشارة وقمنا بتحليلها فإننا سنتأثر بالتأثير الذهني، وسيكون هناك يعني تأثير باطني للعقل الباطني عليك، وربما توجهك الأسياخ إلى ذلك الذي فكرت فيه على حسب تحليلك وفهمك لتلك الإشارة. لهذا نحن إخواني عندما نجد أي إشارة فإننا لا نتمعن فيها ولا نقوم بالنظر الجيد عليها ولا نقوم بتحليلها كي لا يؤثر علينا يعني التأثير الذهني والعقل الباطني. هذا بالنسبة للمبتدئين. أما إذا كانت عندك تجربة فإن ذلك لا يؤثر فيك. إذا عندما تجد أي إشارة فإنك تقف جانبها أو فوقها وتستقبل القبلة هكذا دائما. هذا شرط ثالث آخر مهم، دائما نستقبل القبلة إخواني هكذا ونرفع أسياخنا بهذه الطريقة. لاحظوا، وننتظر لمدة 30 ثانية، فإن الأسياخ ستدور باتجاه معين مثلا هكذا. حينها فإننا نستدير بذلك الاتجاه الذي وجهتنا إليه الأسياخ مثلا هكذا، ونقوم بتسبيق الرجل اليمنى هكذا. دائما إخواني نقوم بتسبيق الرجل اليمنى هكذا ونقول بسم الله وننطلق ببطء شديد كي لا تؤثر مثلا إن كانت هناك رياح مثلا في الأسياخ، أو إن كان طول الأسياخ مثلا يتجاوز 60 سنتي أو على الأقل 60 سنتي، فإن الأسياخ تتأثر، يعني ربما تتأثر إن كانت هناك رياح قوية. ننطلق إخواني هكذا. الآن نحن فقط نقوم يعني بتطبيق بعض التجارب لكم. هنا ليس لدينا أي فراغ ولا أي هدف مؤكد. لاحظوا إخواني، الأسياخ ستبقى هكذا وستوجهنا ربما في هذا الاتجاه، ربما يوجد هناك يعني هدف، لأنه في هذا الاتجاه توجد هناك عدة إشارات. فقط اليوم إخواني نحن نريد أن نريكم الطريقة. وهكذا إخواني عندما نصل مثلا فوق ذلك يعني الفراغ أو فوق ذلك الهدف، فإن الأسياخ يعني تعمل معنا. يعني إن كان هناك فراغ فإن الأسياخ ستنفرج هكذا بهذه الطريقة. لاحظوا إخواني، هذا هو الانفراج، وهو دائما خاص يعني بالفراغات. إذا يعني انفرج معنا الأسياخ بهذه الطريقة إذا نحن فوق أو في حدود يعني فراغ. وإذا قامت بعمل يعني إكس هكذا، لاحظوا، ركز أخي في رؤوس الأسياخ، عملت إكس بهذه الطريقة، إذا في تلك الحالة نحن فوق هدف مباشر أو فوق معدن مثلا بدون فراغ. إذا الآن طريقة الفحص الثانية قد وضحناها لكم إخواني. وهناك من يسأل يعني عن كيفية تحديد، كيف نقوم بتحديد عمق ذلك الهدف أو ذلك الفراغ. عندما نقوم إخواني بتحديد ذلك الفراغ أو ذلك المعدن فإننا نقف فوقه مباشرة أو في حدود ذلك الفراغ إن كان هناك فراغ، أو فوق ذلك الهدف إن أكست معنى الأداء يعني معنى الأسياخ، فإننا نقف فوقه أو في بالقرب منه، ونقوم بإنزال يعني بإنزال اليد اليسرى هكذا بشكل مستقيم مع الرجل، وتبقى اليد الأخرى السيخ الآخر في اليد اليمنى بهذا الشكل. وحين إن كان هناك يعني عمق فإن يعني السيخ في اليد اليمنى
سيضرب هكذا إلى الكتف اليسار ضربة واحدة، ثم يعود وينفرج. وفي هذه وفي كل ضربة فهي نصف متر، وقد سبق ووضحت هذا في فيديوهات سابقة. أي ضربة على الكتف اليسار فهي بقياس نصف متر. وهكذا وعليكم دائما الانتظار والتأني والصبر، لأن هذه الطريقة أي طريقة قياس العمق هي تأخذ بعضا من الوقت. دائما عليك الانتظار أخي. وهكذا. أما من يقول هكذا وبهذه الطريقة نقيس جميع الأهداف، سواء كانت عميقة أو سواء كانت سطحية، وحتى إن كان هناك مثلا هدف سطحي ولا يتجاوز عمقه 40 سنتي، فإن السيخ هكذا يعمل بهذه الطريقة ولا يصل مثلا إلى الكتف ولا يضرب في الكتف. في هذه الحالة نعلم بأن ذلك الهدف ليس عمقه لا يتعدى أكثر من نصف متر. هكذا عندما ننزل اليد اليمنى هكذا مع الرجل، وتبقى هذه السيخ في اليد اليمنى هكذا، وننتظر على الأقل نصف ثانية، فإن السيخ سيبدأ في التحرك هكذا. وإن كان ذلك الهدف غير عميق ولا يتجاوز عمقه أكثر من 50 سنتي، أي نصف سمر، أي نصف متر، فإنه سيتوقف في الوسط هكذا، سواء كان عمق 30 سنتي أو 20 سنتي أو 40 سنتي، فإن السيخ لن يعطينا ضربة، بل فقط سيتحرك قليلا هكذا باتجاه الكتف اليسار ويتوقف. وهناك أيضا طريقة أخرى سأوضحها لكم إخواني. دائما هناك من يسأل كيف نميز مثلا بين ذلك الهدف، هل هو حقيقي مثلا إذا كان هناك فراغ، هل ذلك الفراغ هل هو تكنيزي أم فراغ طبيعي؟ لاحظوا إخواني، عندنا نقوم بطريقة الفحص في المرحلة الأولى، أي عندما تنفرج معنا الأسياخ أو تؤكس. لاحظوا إخواني وركزوا في السيخين، في رؤوس السيخين بهذه الطريقة. إن تحرك مثلا السيخ في اليد اليسرى هكذا، هو أول من يبدأ مثلا في الانفراج إذا كان عندنا هناك فراغ حقيقي، فراغ تكنيزي، فإن السيخ في اليد اليسرى هو أول من يبدأ في التحرك، وبعدها يتبعه السيخ في اليد اليمنى. وهكذا أيضا إذا كان هناك مثلا لدينا هدف حقيقي مباشر، معدن مثلا، أو هدف بدون فراغ وإكست معنا الأسياخ، ركزوا دائما أيضا في رؤوس الأسياخ. إن كان هناك هدف حقيقي، معدن حقيقي، ليس هناك لا بهدف تمويهي أو كوارتز مثلا، فإن السيخ في اليد اليسرى هو أول من يبدأ في الحركة هكذا. ركزوا عليه دائما، هو أول من يبدأ في الحركة، وبعدها يأتي بعده السيخ في اليد اليمنى، ويشكلان لنا عملية إكس هكذا دائما. أما إن سبق مثلا السيخ في اليد اليمنى هكذا هو أول من تحرك بهذه الطريقة، فاعلم أن ذلك الهدف مجرد مثلا حجر كوارتز، أو مجرد هدف ليس بهدف بمعدن حقيقي. وهكذا أيضا في الفراغات، إن تحرك السيخ في اليد اليمنى هو أول من بدأ في الانفراج بهذه الطريقة، فاعلم أن ذلك الفراغ مثلا فراغ طبيعي أو شق طبيعي، وليس بفراغ مدفني من فعل إنسان. أما إن كان هناك فراغ تكنيزي وفراغ حقيقي من صنع إنسان، فإن السيخ في اليد اليسرى هو أول من يبدأ في الانفراج بهذه الطريقة، وبعدها يتبعه السيخ في اليد اليمنى. بهذه الطريقة إخواني، نحن هذا على حسب طريقتي الخاصة، وهذا ما أكدته مرارا على الميدان. دائما الهدف الحقيقي، فإن السيخ في اليد اليسرى هو أول من يبدأ في التحرك، سواء بالنسبة للإكس أو سواء بالنسبة للانفراج. وقد وضحت لكم أيضا طريقة كيفية قياس العمق،
وهناك طرق أخرى، لأنه لا أريد أن يطول عليكم، يعني أن أطيل عليكم مدة الفيديو. هناك طرق أخرى عن كيفية حصر نقطة هدف ذلك الهدف، إن كان لدينا مثلا ذلك الهدف وتحققنا منه، لأن دائما الهدف مثلا يكون محصور داخل مسافة مثلا داخل نصف متر، إن كان هناك هدف صغير، أو دائرة بمتر دائري، هكذا يكون دائما الهدف الذي تلتقط لنا الأسياخ محصور داخل هذه المسافة. وفي هذه الحالة ممكن أن نحفر هنا والهدف موجود هنا، ولكن لدي طريقة أخرى نقوم بها بحصر نقطة الهدف، يعني نأتي فوق الهدف مباشرة إن كان محصور داخل مثلا متر دائري أو نصف متر دائري. ولكن بتلك الطريقة، وهي أيضا سبق ووضحتها في إحدى الفيديوهات، وفي الفيديو القادم سأوضحها لكم. بتلك الطريقة فإننا نقوم بحصر نقطة الهدف، أي أننا نأتي فوق الهدف مباشرة. هكذا إخواني نكون قد وضحت لكم مجموعة من الطرق. وهناك طريقة أخرى لكيفية تحديد أسهل وأقرب المداخل، هي أيضا سبق ووضحتها في إحدى الفيديوهات، وإن شاء الله قادما في مستقبلا سأوضحها لكم أيضا في أحد الفيديوهات. وهكذا نكون إخواني قد وضحت لكم بعض النقاط اليوم، وإلى لقاء آخر إن شاء الله، والسلام عليكم.